والدي كان من يتمرض يقولوا له هسه نخابر لك على الطبيب، يقصدون اني. فعلا بس يشوفني يعني وضعه يصير زين، اشاقي وضحكه وكذا. خابروني بالمرة الأخيرة، كانت نبرة الصوت مختلفة، فرحت لقيتهم. الله يرحمه. فقلت له قوم احضن ابويا وبوسنا ترجاك. بويا شبيك ساكت، هذا مو ملقاك. قوم احضن ابويا وبوسنا ترجاك. بويا شبيك ساكت، هذا مو ملقاك. تلاقيني كنت ملقى الطفل للعيد. ها بويا قمت والموت ما خلاك. روح وقلب خذهن بويا خذهن هاك، ما الهم ضرورة على العلم بجفاك. يا بويا تعال البيت ما بيروح، شو حتى السوالف فاهية بلياك. والبيبان طلعن حافظات الطول، يوميا يسألن وين طولك ذاك. الايام انقضت وعيوننا تحوم، سولتهن سهر وي ذكرياتك. هنا قاعد كنت وهنا تغديت، هنا مديت سجادة صلاتك. بيتك ناطرك ويريدك تعود، وهدومك يا ابويا متانياتك. الغيرك ما يصيرن كذب هيهات، اللي يفك زرارهن كون بغلاتك. مشتاقين لك قد طيبة البيك، ولك وحشة بكبر كسرة بناتك. وكأنه يجيب الله يرحمه برحمة الواسعة، يقول هذا المن خايف كنت أقلكم، اجى الموت القدر يبعدنا عنكم. هذا المن خايف كنت أقلكم، اجى الموت القدر يبعدنا عنكم. برون الذمة خو ما زعلتكم، مو قصد الله شاهد كنت أحبكم. بعدكم يا ترى تذكروني بخير، أنا جو التراب وبالي يمكم. تركتوني ومشيتوا ومشيت وداع، وراكم صحت بس ما سمعتكم. تعالوا الليلة وحشة لا تروحون، وحق العشرة ما شبعان منكم. ما مرتاح أحسكم جاي تبكون، منو اللي من بعد قالكم ما حد لكم. بذراعه وجع بس مو وجع موت، مضت مدة علي ما شابقتكم. دموعك غالية. الله يسلمك. احنا آسفين جدا، يعني قصيدة مؤثرة جدا، يعني حتى زميلتي نور طبعا الله يرحم كل آبائنا المتوفين ويحفظ المتبقين.